السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. المحاضرة الثالثة في الفيزياء الحياتية البايوفيزيكس. عنوان المحاضرة هي Structure of the Atom اللي هي تركيب الذرة. نيجي بداية على Charged Particles in Matters اللي هي الجسيمات المشحونة في المادة. Atoms have three types of subatomic particles. There are electrons, protons and neutrons. نيجي إلى الذرات، نقول إنه هي ذرات تحتوي على ثلاث أنواع من الجسيمات الذرية اللي هي الإلكترونات والبروتونات والنيوترونات. هسه نشوف شحنة كل من هذه الجسيمات الذرية شنو شحنتها، سواء الإلكترونات والبروتونات والنيوترونات. أن الإلكترونز are negative charge. الإلكترونات تكون مشحونة بشحنة سالبة ويرمز لها بالرمز E. البروتونز are positive charge. البروتونات تكون شحنتها موجبة ويرمز لها بالرمز B. بينما النيوترونز have no charge. بينما تكون النيوترونات ما مشحونة، بالتالي تكون عديمة الشحنة ويرمز لها بالرمز N. The mass of an electron is 1/2000 the mass of a hydrogen atom. شنو هذه العبارة؟ يقول إنه كتلة الإلكترون هي 1/2000 من كتلة ذرة الهيدروجين. The mass of a proton is equal to the mass of a hydrogen atom and is taken as 1 unit. بينما كتلة البروتون تساوي كتلة ذرة الهيدروجين وتؤخذ كوحدة واحدة. ودائما يقارنون هذه الذرات بالهيدروجين لأن الهيدروجين هي أقل ذرة تحتوي على إلكترون واحد. The mass of a neutron is equal to the mass of a hydrogen atom and is taken as 1 unit. بينما كتلة النيوترون تساوي كتلة ذرة الهيدروجين وتؤخذ كوحدة. Discovery of subatomic particles. اكتشاف الجسيمات الذرية. راح أحكيلكم ملخص عن اكتشاف الجسيمات الذرية. عام 1900 اكتشف العالم ثومسون الإلكترونات، وهي التي تكون مشحونة بشحنة سالبة. بينما عام 1886 اكتشف العالم جولدستون البروتونات، والتي تكون مشحونة بشحنة موجبة. بينما عام 1932 اكتشف العالم تيجداويك وجود جسيمات ليس لديها شحنة، وسميت هذه ب Structure of an Atom اللي هو تركيب الذرة. نجي بداية على ثومسون Model of an Atom اللي هو نموذج ثومسون للذرة. هسه نجي نشوف ثومسون شنو يقول. أول شي يقول an atom constant of a positively charged sphere and the electrons are independent in it. يقول الذرة هي عبارة عن كرة، مثل بتلاحظون بهذا الرسم الذرة هي عبارة عن كرة. هذه الكرة تكون ذات شحنة موجبة، وداخل هذه الكرة هي الإلكترونات، مثل تلاحظون بالرسم اللي هذا عبارة عن دوائر لونها أزرق، هي عبارة عن الإلكترونات والتي تكون مشحونة بشحنة سالبة. The negative and positive charge are equal in magnitude so that atom as a whole is electrically neutral. شو يقول إنه الشحنة السالبة والموجبة متساوية في الحجم، لذا تكون الذرة متعادلة كهربائيا. مثل تلاحظون بالرسم أن الشحنة الموجبة والشحنة السالبة تكون متعادلة أو متساوية في الحجم، راح يسمى هذه الذرة متعادلة. نيجي إلى رذرفورد Model of an Atom اللي هو نموذج رذرفورد للذرة. رذرفورد ألفا سكاترينج اكسبيرمنت اللي هي تجربة تشتت ألفا للعالم رذرفورد. هسه نيجي نشوف رذرفورد شنو اللي سواه. Rutherford allowed a beam of fast-moving alpha particles having positive charge to fall on a then cold foil.
سمح رذرفورد للشعاع من جسيمات ألفا، هذا الشعاع اللي هو عبارة عن جسيمات ألفا، أن تسقط. تكون هذه أول شي الجسيمات هي سريعة الحركة ذات شحنة موجبة، أن تسقط على رقاقة ذهبية. الرقاقة الذهبية هي عبارة عن مجموعة من الذرات كما موضح لنا بالرسم، أيضا هذا التوضيح أكثر، يعني عبارة عن رقاقة ذهبية سقطت عليها شعاع، هذا الشعاع عبارة عن جسيمات ألفا. لاحظ رذرفورد عدة نقاط أثناء إجراء التجربة. أول نقطة most of the alpha particles passes straight through the cold foil. يقول إنه معظم جسيمات ألفا مرت مباشرة خلال رقائق الذهب. تلاحظون هذا الرسم الأول إنه هذه جسيمات ألفا مرت خلال رقائق الذهب بصورة مباشرة. ثاني نقطة يقول some of the alpha particles were slightly deflected by small angle. بينما النقطة الثانية يقول بيها إنه انحرفت بعض جسيمات ألفا قليلا عن طريق الزاوية الصغيرة. تلاحظون هذه جسيمات ألفا شلون انحرفت خلال هذه الزاوية الصغيرة. بينما بالنقطة الثالثة شو يقول هناك عدد قليل جدا من جسيمات ألفا بدا وكأنه يرتد. يعني تلاحظون هذه جسيمات ألفا شلون ارتدت، ترتد عن الذرة. Conclusion from Rutherford Alpha Scattering Experiment. استنتاجات من تجربة ألفا سكاترينج للعالم رذرفورد. أول استنتاج شو يقول بيه most of the space inside an atom is empty because most of the alpha particles passes straight through the cold foil. يقول إنه معظم المساحة داخل الذرة هي فارغة، لأن معظم جسيمات ألفا مرت بصورة مباشرة من خلال رقائق الذهب. الاستنتاج الثاني شو يقول the atom had a small nucleus having positive charge because some of the alpha particles having positive charge were slightly deflected by small angle. كانت للذرة نواة صغيرة ذات شحنة موجبة. يقول إنه الذرة هي شحنتها تكون موجبة لأن معظم جسيمات ألفا ذات الشحنة الموجبة راح تنحرف قليلا عن الزوايا الصغيرة. بينما الاستنتاج الثالث شنو؟ يقول إنه حجم النواة صغيرة جدا مقارنة بحجم الذرة، لأنه عدد ضئيل من جسيمات ألفا بدا وكأنه ينتعش، ومعظم الشحنة والكتلة تكون موجبة للذرة في Rutherford model of an atom. نموذج رذرفورد، إن هنا ملخص عن نموذج رذرفورد. أول نقطة an atom has a positively charged nucleus at its center and most of the mass of the atom is in the nucleus. يقول إنه للذرة نواة ذات شحنة موجبة كما ذكرنا سابقا في مركزها، ومعظم كتلة الذرة هي تكون في النواة. النقطة الثانية شو يقول the electrons revolve around the nucleus in different orbits. تدور الإلكترونات حول النواة في مدارات مختلفة. النقطة الثالثة the size of the nucleus is very small compared to the size of the atom. يقول إنه حجم النواة صغير جدا مقارنة بحجم. نيجي إلى defects of Rutherford's model of the atom اللي هي عيوب نموذج رذرفورد. Any particle in a circular orbit will undergo acceleration, and during acceleration the charged particle will radiate energy. شنو هذه العيوب من نموذج رذرفورد؟ يقول أي جسيم في مدار دائري سيخضع لتسارع، وهذا التسارع أثناء هذه عملية التسارع راح يشع الجسيم المشحون الطاقة. لذلك من راح يشع هذا الجسيم الطاقة راح تفقد الإلكترونات الدوارة الطاقة وتسقط في النواة. تلاحظون هذه عندنا الذرة تكون شحنتها موجبة، حولها الإلكترونات قاعد تدور في مدارات دائرية.
بالتالي هاي أحد عيوب نموذج رادرفورد، ودائما يقول إنه الذرة هي غير مستقرة، ولكن إحنا نعرف إنه الذرة دائما تكون مستقرة. Bohr's model of an atom، نموذج بور. سنجي نشوف بور شنو يقول. An atom has a positively charged nucleus it is center and most of the mass of the atom is in the nucleus. يقول إنه للذرة هي نواة تكون شحنتها موجبة في مركزها ومعظم كتلة الذرة في النواة. The electrons revolve around the nucleus in special orbits called discrete orbits. تدور الإلكترونات حول النواة في مدارات خاصة تسمى مدارات منفصلة. مثل ما تلاحظون بالرسم عندنا هذه الذرة وتدور حولها الإلكترونات في مدارات خاصة. These orbits are called shear or energy levels. هنا هاي النقطة شو يقول إنه المدارات أو مستويات الطاقة يتم تمثيلها بالحروف. هاي ستلاحظون الحروف بالرسم، يا أما K L M N أو من 1 إلى ما حسب يعني عدد المدارات اللي موجودة من 1 إلى 10 أو 20 حسب العدد مال المدارات اللي موجودة، أو يرمز لها بالأحرف هي K L M N. While revolving in the discrete orbits the electrons do not radiate energy. أثناء الدوران في المدارات المنفصلة لا تشع الإلكترونات. Distribution of electrons in different shells. نجي إلى توزيع الإلكترونات في الأغلفة المختلفة. The distribution of electrons in the different shells was suggested by Bohr and Bury. The following are the rules for filling electrons in the different shells. يجي إلى أن توزيع الإلكترونات في الأغلفة المختلفة كان مقترح من قبل العالم بور وقبل العالم بيري. سنجي القواعد اللي مشوا عليها في توزيع الإلكترونات في الأغلفة. أولا the maximum number of electrons in a shell is given by the formula اللي هي 2n مرفوعة للأس 2. تم توزيع الإلكترونات في الأغلفة عن طريق الفورمولا اللي هي 2n مرفوع للقوة 2. بس نيجي نعرف شنو ال n. where n is the number of the shell. ال n هو عدد أو رقم الغلاف اللي يبلش بالواحد أو 2 3 إلى حسب عدد الأغلفة اللي موجودة عندنا. هسه نجي نشوف شلون تتوزع هذه الإلكترونات. عندنا الفيس شيل or كي شيل كان هاف. أول غلاف اللي هو احنا قلنا عليه يرمز له بالكي. شلون أحسب أو يتم توزيع الإلكترون بيه؟ نيجي ناخذ هاي الفورمة اللي هي 2n مرفوعة للأس 2 يساوي عندنا 2 راح تنزل، ال n عوضنا عنها 1 مرفوعة للقوة 2. بالتالي أنا ليش خليت 1 هنا؟ لأن عندي أول شي الغلاف الأول اللي هو فيس شيل. بالتالي ايش راح يصير؟ 2 في 1 في 1 يساوي 2 الكترونز. هذا الغلاف الأول اللي هو يحتوي على الكترونين. نجي للغلاف الثاني اللي هو سكند شيل أو اللي يرمز له بأ. أيضا نفس العلاقة ونفس الفورمولا اللي عندنا اللي هي 2n2. نيجي 2 تنزل، ال n أنا عوضت عنها 2. ليش؟ لأن عندي الغلاف الثاني بالإضافة له أنه هو مرفوع للقوة 2. بالتالي راح تطلع لنا النتيجة 8 الكترونز. نيجي للغلاف الثالث third shell or n أو اللي يرمز له بالرمز n. أيضا نستخدم العلاقة اللي هي 2n2. نيجي 2 ننزلها فيه الثلاثة. ليش خلينا 3؟ لأن أنا عندي الغلاف الثالث مرفوع للقوة 2. بالتالي راح تطلع النتيجة 8 الكترونز. وبالتالي نفس الخطوات راح نحسب عدد الإلكترونات أو توزيع الإلكترونات فيه.
هسه نجي للنقطة الثانية. The maximum number of electrons that can be found in the outermost shell is 8. يقول إنه دائما الغلاف الخارجي يملأ ب8 إلكترونات. Electrons cannot be filled in a shell unless the inner shells are full. يقول الإلكترونات لم تستطيع أن تملأ الغلاف الخارجي ما لم أن يملأ الغلاف الداخلي. هسه نجي نشوف الموضوع اللي بعده اللي هو composition of the atoms of the first 80 elements، اللي هو التركيب الذري للعناصر. أول عنصر اللي هو أن الهيدروجين رمز مالته H، العدد الذري 1، وأن عدد البروتونات 1 والإلكترون 1. بالتالي أول غلاف اللي هو الكي راح يملأ بإلكترون 1. ثاني عنصر أن الهيليوم الرمز مالته He، عدد الذري 2 وعدد البروتونات 2 والنيوترونات 2 والإلكترون 2. بما أنه 2 راح أول غلاف راح يملأ بإلكترونين. الليثيوم وهكذا بقية العناصر اللي موجودة هنا بالجدول. نيجي للatomic structure of the first 80 elements. أيضا هنا يوضح بطريقة الرسم إنه العناصر شلون تملأ. أول شي إحنا قلنا الهيدروجين يحتوي على إلكترون 1، بالتالي أول غلاف هو الملأ بإلكترون 1 فقط. الليثيوم يحتوي على 3 إلكترونات، بالتالي الغلاف الأول أخذ إلكترونين، الغلاف الثاني إلكترون 1. عندنا هنا الهيليوم يحتوي على إلكترونين، بالتالي الغلاف الأول انملأ بإلكترونين، وهكذا بالنسبة لبقية. نيجي إلى الفالنسي. Valency is the combining capacity of an atom of an elements، بمعنى أنه التكافؤ هي السعة المركبة لذرة العنصر. The electrons present in the outermost shell of an atom are called valence electrons. تسمى الإلكترونات الموجودة في الغلاف الخارجي للذرة بإلكترونات التكافؤ. If an atom's outermost shell is completely filled, there are inert or less reactive and their combining capacity or valence is 0. بمعنى أنه إذا كان الغلاف الخارجي للذرة ممتلئا تماما فإنها تكون خاملة أو أقل تفاعلا، وتكون قدرتها على الاندماج أو التكافؤ 0. Of the inert elements, helium atom has 2 electrons in the outermost shell, and the atoms of other elements have 8 electrons in their outermost shell. Atoms having 8 electrons in their outermost shell is having octal configuration and are stable. من العناصر الخاملة هي عندنا ذرة الهيليوم التي تحتوي على إلكترونين في الغلاف الخارجي لها، وذرات العناصر الأخرى التي تحتوي على 8 إلكترونات في غلافها الخارجي. اللي تحتوي على 8 إلكترونات بالغلاف لها تكوين ثماني وثابت. If an atom's outermost shell is not completely filled, it is not stable. It will try to attain stability by losing, gaining, or sharing electrons with other atoms to attain octal configuration. إذا لم يكن الغلاف الخارجي للذرة ممتلئا تماما فلن يكون مستقرا، ويتحقق الاستقرار من خلال أما فقدان أو اكتساب أو مشاركة الإلكترونات مع الذرات الأخرى لتحقيق التكوين الثماني. The number of electrons lost, gained or shared by an atom to attain octet configuration
is the combining capacity or valency of the element. معنى انه عدد الالكترونات اللي مفقودة او المكتسبة او المشاركة بواسطة الذرة لتحقيق التكوين الثماني هي سعة او تكافؤ العنصر. مثال ان الهيدروجين، الليثيوم، الصوديوم يشاركون دائما بإلكترون واحد وتصبح الذرة مستقرة، لذا فإن التكافؤ مالتها راح يساوي 1، وكذلك بالنسبة لبقية العناصر. هسه نجي الموضوع اللي بعده، ان atomic number and mass number اللي هو العدد الذري وعدد الكتل. نيجي للأتوميك نمبر اللي هو العدد الذري ويرمز له بالرمز Z. The atomic number of an element is the number of protons present in the nucleus of the atom of the element. All the atoms of an element have the same atomic number. بمعنى نيجي نعرف شنو العدد الذري. العدد الذري للعنصر هو عدد البروتونات الموجودة في نواة ذرة العنصر، وكل ذرات العنصر لها نفس العدد الذري. مثال أن الهيدروجين العدد الذري 1 يحتوي على 1 بروتين، وأن الهيليوم يحتوي على العدد الذري مالته 2 أي 2 بروتون، والليثيوم العدد الذري 3 أي 3 بروتون. هسه نجي للماس نمبر اللي هو عدد الكتلي. The mass number of an element is the sum of the number of protons and neutrons present in the nucleus of an atom of the element. نجي نعرف شنو عدد الكتلي. عدد الكتل العنصر هو مجموع عدد البروتونات والنيوترونات الموجودة في نواة ذرة العنصر. مثال على ذلك عندنا الكربون الماس نمبر مالته 12. احنا قلنا العدد الكتلي يحسب من مجموع عدد البروتونات اللي هي B6 زائد عدد النيوترونات 6، بالتالي عدد الكتلة 12. هسه نجي نشوف شلون الطريقة اللي يكتب بيها العدد الذري والعدد الكتلي. عندنا بداية هذا الN اللي هو يعتبر رمز العنصر، بالأسفل من جهة اليسار يكتب العدد الذري، وبنفس الجهة اللي هي جهة اليسار يكتب عدد الكتل أو العدد الكتلي. هاي الطريقة طبعا اللي يكتب بها العدد الذري والعدد الكتلي. هسه نجي الموضوع اللي بعده اللي هو الآيزوتوبيز. شنو الآيزوتوبيز؟ Are atoms of the same element having the same atomic numbers but different mass number. يقول الآيزوتوبيز هي معناها النظائر. النظائر هي ذرات العنصر نفسه لها نفس العدد الذري ولكن بأعداد الكتلة مختلفة، يعني نفس العدد الذري لكن عدد الكتلي مختلف. مثال أن الهيدروجين يحتوي على 3 نظائر اللي هي أن البروتيوم والديوتروم والتريتيوم. أن الكربون يحتوي على نظائر 2 اللي هي مكتوبة هنا، كل واحد مكتوب العدد الكتلي والعدد الذري. هسه نجي للآيزوبار. Isobar are atoms of different elements having different atomic numbers but same mass number. الآيزوبار هي ذرات لعناصر مختلفة لها أعداد ذرية مختلفة ولكن لها نفس العدد الكتلي. مثال عندنا هنا الكالسيوم atomic number عدد الذري مالته 20. عند الأرغون عندنا الatomic number عدد الذري 18. have different atomic number but have the same mass numbers اللي هو العدد الكتلي مالتهم 40. نيجي نوضح. هنا عندنا الكالسيوم وهنا عندنا الأرغون. تلاحظون انه هنا العدد الذري مال الكالسيوم 20 والعدد الذري مال الأرغون 18، بينما العدد الكتلي هنا 40 للكالسيوم وأيضا 40 للأرغون.